مرحبا، أنا أميرة. في المرة الأخيرة رأينا كيف طرد يسوع فيلق من الشياطين من رجل في جنوب هضبة الجولان. هذه المرة سنذهب إلى شمال مرتفعات الجولان، إلى بنياس. كانت بنياس تعرف باسم قيصرية فيلبي في زمن يسوع. يخبرنا إنجيل متى أن يسوع وتلاميذه أتوا إلى منطقة قيصرية فيلبي. عندما وصلوا سألهم يسوع: من يقول الناس أني أنا ابن الإنسان؟ قبل أن أخبركم بالإجابة عليك أن تعرف أن يسوع كان يشير إلى نفسه على أنه ابن الإنسان الموصوف في سفر النبي دانيال في العهد القديم. نقرأ في الفصل 7 من النبي دانيال أن ابن الإنسان رقي إلى نفس مستوى الإله نفسه. في هذه الرؤية كان النبي دانيال يرى يسوع في المستقبل، عندما يعطي يسوع ملكوت الأبدية، وعندما تخدمه جميع الشعوب والأمم واللغات. دعونا نعود إلى قصتنا في بنياس. عندما أجاب التلاميذ على يسوع أعطوا إجابات مختلفة، بما في ذلك إيليا أو يوحنا المعمدان. لكن يسوع سألهم: وأنتم من تقولون أني أنا؟ فأجاب سمعان بطرس قائلا: أنت هو المسيح ابن الله الحي. ثم أجاب يسوع أن بطرس كان على صواب، وأن فيما أعلن لك هذا لحم ودم، بل أبي الذي في السماوات. هناك في مرتفعات الجولان بالقرب من إطلالة بنياس القديمة، أخبر يسوع بطرس بعد ذلك أن الكنيسة ستبنى على حقيقة أن يسوع هو المسيح الموعود، وأن قوات الجحيم لن تقوى عليها، نظراً لأن يسوع كان لديه المزيد من العمل قبل أن يتم القبض عليه وصلب من أجل خطايا البشرية جمعاء. فقد أوصى تلاميذه بألا يخبروا أحد أنه المسيح المنتظر. ترقبوا المزيد.